وقال أيضا الشاعر فيصل بن منصور الرياحي هذه القصيدة يسند على عبد الله بن دهيمش بن عبار فيقول: سريا نديبي فوق قطاع الأرماس من وتغلاما في ضميره حواسيس، مصفحا ينحن من كف لماس، توه من المينا ورد بالقراطيس، علق تمارينه على مهل وقياس، ما خذ بها الورع المراهق مراويس. اللي وقفت سنه على الوكر جرناس، تقطعت عنده قلوب المفاليس، عزاه للمفلس يمره بالافلاس، يبغى يشراه وقيمته ما لها قيس، جمس على كيفك سليم من الباس، جابوه من عند البحور البلاليس. ممنوع ما يستخدمه غير حراس، خفر السواحل للسواحل حراريس، شغله على المفتاح للمس حساس، وانسار يسبق خاف قاتل قرانيس، يقفز من فجوج الفيافي والأطعاس، ويرمي وراه الرمل مثل المتاريس. عليه قرما ما دخل طرفه انعاس، يكب نومات الضحى للنعاعيس، يدق به لهزه الشوق هو جاس، حر بعينه مثل جدح المجابيس، ملسفاه بن عبار معدوم الاجناس، عبد الله اللي بالفخر له نواميس. قرم عريب الجد ساس على ساس، ومسيس في قمة المجد تسييس، من عزوة يوم البلاوي ولا تعاسرون، حد مقصمات النسانيس، أولاد وايل بالفخر شمعة الناس، قولا عليه شهود ما هو تلاميس، قوم عزيزة والفخر فوقها الباس، حمول السبايا محرجين المحاميس. تبشر اللي جيته بترحيب ويناس، ويونسك عن كظمة البال تانيس، مع دلة تجري غث البال وعماس، الهيل فيها كت من فرعة الكيس، ويقلط اللي ما ورا راسها راس، بسفرة ما حال من دونها ابليس. عطها الجواب اللي مسجل بقرطاس، اللي عليه مليس الظرف تليس، قول ان نقيته نقو عن كل الادناس، مع وجوه الخايبين الدنافيس، بين المجالس كنها الدر والماس، تجلي معانيها الطلاس الطلاميس. والله ان ابن عبار سابح وغطاس، يسبق على الدر الثمين الغطاطيس، بقصده تعرف قلت نرسل ولا باس، نرسل لها المعنى بميزن وتقيس، اشفق على المنعور له ورا فاس، لو حال من دونه بحور وتضاريس. والله الردي لو كان من أقرب الناس، أشوم عنه ولا بقربه توانيس، خبل من الكبر يتقاعس تقيعاس، ومن الرخامة فوق راسه هداريس، وعوذ بالمعبود من كل هالباس، ونش نستفيد من العفون الهلابيس. يا من سنة خده كما ضوح مقباس، يبون هود زاميات طواحيس، مالك مع الأنذال يا بنت مجلاس، لا تقربين أهل الوجيه المتاعيس، عليك بل سمعته ترفع الراس، متنومس وله بالشكاله نواميس، ينوس نوسات الفهد كل ما ناس، ويزوم زومات الجمل كل ما جيس. فرديت عليه بهذه القصيدة. سميت باسم الله خلاق الأنفاس، محيي العظام الهامدة بالرواميس، الخالق اللي يشحذه كل غراس، موحي دبيب الذر فوق الطعاميس، علام ما يجري بغبات الأغلاس، في غيها من وسط الدياجي دلاقيس. يرجونها لطبعهم دق الأجراس، وسط الكنايس مثل دق المهاريس، ويرجيه من يتبع مسير ابن عباس، وسط المنابر ما يمل المجاليس، من بعد ذكر الله تناولت قرطاس، وكتبت ما في خاطري بالقراطيس. جاني جواب اللي معانيه نبراس، فيها الجدل منتاه مثل الفوانيس، مهديه قرم لابس الألف خرطاس، فيصل فداه اللاش والنذل والهيس، النادر اللي للرذيلات ما داس، شبحه بعيد ولا مشى بالدحاويس. من لاب تنفعله على قب الأفراس، زبن الدخيل وبلكاوين في الريس، لهم الفخر من دور تبع ونواس، لزد لهم بساس كهلان تأسيس، من ينتبه عرج بها الطيب ما خاس، يوم المغازي تتبع الخيل والعيس. إن جتك دكلات السبايا لها إحساس، وتناوخوا يوم الضعاين محابيس، والعجثار وشبك الجمع واحتاس، وتعاقبوا باللي يقص الفواعيس، ما غير صليل الهنادي لها ضراس، في هام لباس الدروع المطاويس. اللي نطحهم غدت خمسة أخماس، أنكف وعاف الفايدة عقب ما ديس، قلته وأنا من لابتن ما بهد ناس، مدحتهم يا نسل الأجواد لابيس، أولاد وايل لنعقد كله لاس، عاداتهم حل العقود اللواليس. واليوم سلم من عدا الحق ينداس، والشرع يقضي بيننا بالكواليس، سيف العدالة ساطي يقطع الراس، يردع بها لمنهجه منهج غليس، ومن عال له عبره مصير بن دواس، خله مثل قول القضاعي على قيس. ولاني على الغرات يا القرم بلاس، لا شك يطري قول عدوان لجريس، حنا بظللي على الشعب مرواس، حكمه بشرع الله ولا به تلابيس، مثل المهند المناعير طساس، لجا نهارا والنواظر معابيس. من معدن النيروز ما طبه نحاس، عرجند ما فيه ظنه توهيس، شاهدهم التاريخ من دور جساس، أبطال ولدهم العجاجة مدابيس، نفخر بهم بعزاز وشعور وإحساس، والشاهد الله ما بقولي حماليس. صورت لك بالقاف تصوير عكاس، وسطرت عذب القافية بالكراريس، يا مرسل الجيفان بعجاب وحماس، يا شوق من يزهى جديد الملابيس، ري من ربب البيد ميدان لو ناس، مفلاه قفر بالصحاصيح ماعيس. والمعذرة يا شوق مدقوق للعاسي علي أفداك الهدوس الجواسيس، واشكر جنابه كل ما هب نسناس جان الجواب ولا بقولك تناكيس.